ايوه، ايوه، سامعك، سامعك اللي بتتكلم. برافو عليك، حياك الله. شايفين يا جماعة؟ اخونا هنا عرف ايه الفرق بين طريقة التركيب دي وطريقة التركيب التانية. ايه اللي ممكن يخلينا نسيب طريقة التركيب التانية السهلة اللي ما بتحتاجش فك مسامير ولا تركيب مسامير ولا تركيب صواميل ولا خلافه، ونستخدم الطريقة الصعبة المعقدة؟ عارفين حضراتكم ايه الفرق بين دي والتانية؟ الفرق زي ما اخونا قال، هنيجي هنا شوفوا حضراتكم الفرق. الطريقة دي المروحة هتركب ناحية الرماد، وخلوني اقلب لكم الطريقة هتركب ناحية الرماد، المروحة هتركب ناحية الرماد كده. المروحة التانية لو ركبت مروحة تانية هتركب ناحية المروحة الخلفية في الكيس عندك. يبقى عملنا كده تيار هوا جاي من عند مقدمة الكيس، من عند الرمات، يمشي يبرد الرمات نفسها هنا لو عندك رمات احترافية، ويطلع من ورا الحرارة اللي بتطلع عن المشتت توصل لفين؟ للمروحة اللي ورا في الكيس عندك، مما يقوم بخلق تيار هوائي رائع. طيب في الطريقة الأولانية كان الاختلاف في ايه؟ كان الاختلاف ان المروحة كانت هتبقى راكبة لتحت هنا. تخيل حضرتك ما تبقى راكبة كده وتاخد حرارتها من الجسور، مشتت الجسر الجنوبي، ومن كارت الشاشة. تخيل انك عندك كارت الشاشة 4890 زي اللي عندي، بيأيدل، بيبقى في وضع الخمول يعني، على 61 درجة. فتخيل ان البروسيسور بيشد هواء جاي من كارت درجة حرارته 61 درجة، لك أن تتخيل. المهم، دي إحدى فنيات التركيب طبعا، إنك أنت تستخدم الطريقة الصعبة من أجل الحصول على تيار هوائي أفضل وذو تبريد أكثر فاعلية. طيب خلصنا؟ لا ما خلصناش، بقلنا طريقة تركيب المروحة. مروحة طبعا الجماعة بتوع زلمن بيقولوا حاجة ظريفة قوي، اتمنى ان حضراتكم تاخدوا بالكم منها. انا طبعا اول مره اعرف الحاجه دي عرفتها من استاذنا القدير الاستاذ ماجد ابو محمد، كل التحيه والتقدير، ولسه قاريها في الكتالوج من شويه فهمتها. هتلاحظوا حضراتكم ان في هنا كلمه زلمه مكتوبه، صح؟ طيب هنا مفيش زلمه مكتوبه، مظبوط. طيب ايه الجديد يعني؟ الجديد لو بصيت هنا هتلاقي انه الانابيب النحاسيه بينها وبين اخر المشتت تقريبا مفيش. يعني شوف الانبوبه دي جايه فين؟ في اخر المشتت. طيب والانبوبه دي؟ لا دي بعيدة. شوف ما بينها وما بين صباعي قد ايه، ودي ما بينها وما بين صباعي قد ايه، فطبعا دي الأقرب. فزلما بتوصي انك تركب المروحة في الناحية الأقرب للأنابيب النحاسية. يعني بص الأنابيب النحاسية فين، هتلاقيها هنا أقرب. أو بمنتهى الاختصار، ما تركبش المروحة ناحية كلمة زلما، ركبها في الناحية العكسية. حضرتك هتيجي تركب المروحة كده، خليني أقلب المذر بورد، ربنا يستر عليه هي كمان، واجي كده. كده ركبنا المروحه. المفروض مبدئيا هجيب كليبسات، وهقوم اعمل دي العكس. المفروض اجي كده، اتمنى تكونوا شايفيني، هقرب اكتر كمان مش مشكله. هتيجي هنا وتركب راس الكليبس كده، وتيجي على المروحه من ورا كده اهو وتشد. تيجي على الراس اللي تحت تثبت دي بايدك بالراحه، وتيجي على اللي تحت بنفس الطريقه تركبها وتشد كده. المروحة ركبت سليمة 100% من ناحية. نروح على الناحية التانية، كليبس برضو. شوف حضرتك، تيجي توصل ده كده اهوت، ومن تحت توصله بنفس الطريقة كده. دي طريقة تانية للتركيب، توصل الأول الراسين تركبهم في الفتحات بتاعتهم وتشد من ورا كده. بس انتهى. طيب خلصت تركيب كليبسات والمروحة ركبت، هنوصلها ازاي؟ قلنا هندور على البن اللي مكتوب عليه سي بي يو فان او سي بي يو 4 بن او ايا يكن حسب المذر بورد بتاعت حضرتك. هتيجي هنا هتلاقي السي بي يو فان قدامك حل من اتنين. ممكن توصل
بن على طول، ده ممكن توصله مباشر كده، اللي هو ده بتكلم عنه، او ممكن تستخدم المقاومة المرفقة RC24P دي. لو عاوز توصلها تقوم جاي حضرتك مركبها كده، وبعدين تقوم موصل. اقصد هنا عاوز تفكها تقوم حضرتك شايل دي كده وتوصل مباشر. وطبعا قلنا في الريفيو ايه الفرق بين توصيلها وبين عدم توصيلها. في حال توصيلها ستعمل المروحة بسرعة من 1900 لفة في الدقيقة ل 1000 من 950 عفوا 950 لفة في الدقيقة إلى 1300 لفة. أما في حال نزعها فستعمل المروحة دوما على أقصى طاقة لها، أي 2000 لفة في الدقيقة. هنوصل دي كده بالراحة اهي. وصلت، مش كله شغال ان شاء الله. بالنسبة بعض النصائح هنا، في ناس منهم انا بنرتكب خطأ شائع، بنوصل المروحة في الثلاث بنات الاخرانيين وننسى بن ما تشتغلش، يتحرق البروسيسور مثلا لا قدر الله. ولذلك توخى الحرص. وصل دي، اعمل كيبل مانجمنت، لم اسلاكك، ظبط الامور، نقدر نقول مبروك عليك اداء البرفورما CNPS 10X من شركة زلمن. كل عام وانتم بخير، عيد سعيد عليكم. اتمنى لكم كل التوفيق. لكم مني اطيب تحية وتقدير، اخوكم محمد الجوهري، عرب هاردوير دوت نت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.